اودي السي عزيز، ذاك النهار جا واحد المراة عندكم، قال لكم عبد الله اللي كاين في الطاليان، وقلتوا لهم ما عرفتش داكشي، ما انا ما فهمت. السي عزيز، الله يرحم الوالدين، تعاونوا معاهم، راه بغى يتزوج. شكون هو اللي بغى يتزوج؟ أو حنا راه الله يرحم الوالدين. دابا المراة اللي بغيتيها شحال تكون في عمرها؟ يكون مليح وصافي السي عزيز، الله يرحم دابا واش الوالدين. صاحبي جيت تشري مني الكبش وا صاحبي وقلناش من مليح. يكون شباب. الشباب. عمره شحال عمره؟ انت راه انتم تما السي عزيز، الله يرحم الوالدين، شوفوا لينا المليح. انت كيعرفوا العيالات بزاف، ماشي بحالنا حنا درويش ماشي. يعني انا ماشي درويش، حيت انت ما انا كنعرف العيالات بزاف، انا هيك كيعيطوا لي العيالات. هات دابا انت شحال في عمرك؟ حنا سيدي 48. واخا نشوفوا لك المراة عندها 30. اي يا سيدي المليح هذاك، والله سيدي الله يرحم الوالدين، ولكن يكون المعقول. واش دابا المليح ولا المعقول؟ بجوج يا سيدي، لحقاش المراة الا ما كاين المعقول راه ما كاين والو، واخا يكون المليح راه والو. دابا انت بغيتيها تعيش معاك تما في الطاليان؟ اوه. جلست تيقمي فاكادير سيدي. جلست تيقمي مع الوالدة. انا الطاليان ما مزيان فيه العرب بزاف، ما مزيان. شنو الطاليان شنو فيه؟ كاين هنا الصبيس ما كاينش. مع الوالدين ديالك. ايا ود السي عز، الله يرحم الوالد. واخا. يقول شوف تيقمي تما عند الوالدة، عند الحاجه، يعاونوهم في الدار. وحنا راه يتهلا الحمد لله، كاين كل شيء، كاين خيزو بطاطا مطيشه كل شيء عندنا، الفلاحة تما كاين كل شيء اللي بغى، الحوايج يشري الحوايج كل شيء. ولكن المطيشه ما كايناش. كاين مطيشه الله يهديك وما السي عزيز، كل شيء كاين، تيركمين كل شيء، بطاطا خيزو كل شيء كاين الحمد لله. البهايم عندنا، البهايم كاين اخو تما، الحليب كل شيء. ايوا صافي. إلا على حسب ولا حوايج. ما قلتيليش نهار الاول كاين خيزو بطاطا وديك الشيء، ما قلتي السفرجل؟ اشنا هما السفرجل؟ واخا صافي انا غنشوف لك. الشفنج. لا لا. الشفنج لا، راه هو اللي خصو يدير الشفنج السي عزيز، ماشي حنا اللي غيدير الشفنج. واه. ودابا انت السي عبد الله باغي خدامه ما باغيش مرا. المرأة يكون كيعرف يطيب، ماشي يتسنى نطيب وحنا. إلا ما كيعرف يطيب هي والو. وانت ما ويكون عايش معقول السي عزيز. وانت ما عايش معاها، وش غطيب؟ لمن غطيب؟ راه كاين الحاجة تما، كاين الحاجة هادي يعلمهم، إلا كاع ما كيعرف يطيب ماشي مشكلة، يعلمهم الحاجة ويتهلاو فيهم، ما يكون على خير إن شاء الله، ولكن يكون المعقول السي عزيز الله يرحم الوالدين. واخ صافي، واخ السي عبد الله، واخ. واخ. والمليح ما تنسى، المليح حتى هو. اللهم يسير ولا تعسر، اللهم يسير. واخ. اللهم من ود السي عزيز. شكرا. ما تنساونا الله يرحم الوالدين، عندكم هذا ديالنا. الرقم ديالكم. اي يا سيدي، راه هضرنا معكم ذاك النهار، نسيتوه؟ لا. هو أعوذ بالله. مبروك العواشير، وكنتمنى يكون نمرة إن شاء الله قبل ماشي الصغيرة السي عزيز هذاك، راه حنا 48 راه. هي بغاتك ب 48 ديالك. السي عزيز راه 48، هو حنا إلا وصل 60 و70 راه صافي هزنا الماء. بغينا ودي شي حاجة 30 الفوق. هادي دابا قال لك بعدا، واش انت عارفه اختي بسمه بانك خصك تعيشي مع امو هنا في اكادير؟ سمعت من قال. باغا؟ وخليها تكبر في عندكم. عبد الله. تكبر؟ تكبر تما. على هو الصغير، حتى هو الكبير، ولكن واه. داش عايز شنو نقول لك؟ شوف، اختار اللي اختارك، اختار اللي بغاك، هي بغاتك بشروطك بكل شيء. وعندها la licence، عندها la licence. licence؟ اش عنده؟ la licence. كيف؟ la licence. كيفاش licence؟ كيفاش licence السي علي؟ ماشي زعما l'essence والمازوت، لا، la licence يعني قارية قريبه تشد الدكتوراه. هو الدكتور كاع كيخدم في الصحه، وزارة الصحه. لا ها انت شوف، القراية كاينه التحضيري، البيت الاول، البيت الثاني، البيت الثالث، هي فات البيوت وصلت حتى الاخر في القرايه، دارت aller و retour. بغا بزاف د البيوت. والله دا الساعة غير بشويه، دا الساعة الله يرحم الوالدين. دابا هي عندها la licence، ماشي بغات بزاف د البيوت، على الاجازه، عندها الاجازه. الاجازه. الاجازة يعني قرا، هو قرا مزيان. قرا بزاف كاع. واش كيصلي بعدا؟ كيصلي؟ بسمة كتصلي؟ كنصلي الحمد لله. وكيدير الزيف ياك؟ ماشي لحقاش يا ودي السي عزيز، حنا راه كنخافوا من الدراري الصغار كيكونوا. لا لا لا، هذه باينه، معقوله. كديري الزيف اختي؟ الزيف هي الفولار، هي الفولار. ما كنديرش الزيف صراحه. ولكن الا تزوجتيه ديريه. ايوا نديرو ان شاء الله. قالت لك الا تزوجاتك ديرو. علاش الزيف كيديروه للراجل، لربي سبحانه وتعالى. ودي السي عزيز راه. هي كيديروه لربي سبحانه وتعالى ونفوسهم، يقيو نفوسهم. دابا هذه بغات تعيش مع الوالدة تكمي وقبلاتك على خيزو بطاطا ديالك، وباينه معقوله، شنو نقولوا لها؟ خيزو بطاطا، خيزو كياكل خيزو بطاطا. على ود السي عزيز راه حنا يتهلا، ولكن راه المشكلة ودي لما كيديروا الزيف راه داير داير. تجي وشوف بعينك، فوقاش تجي تخطبها؟ راه ود الساعة هو امتى يجي؟ خصو يكون بعد المعقول، وديك الساعة نجيو نخطبوا، ماشي مشكل. نعطيوها النمرة ديالك وتبقى تواصل انت وياها، تعرفها معقولة ولا لا؟ واخا ود السي عزيز ماشي مشكل، ولكن ودي راه صغيرة ود السي عزيز، هذا هو المشكل. ايوا اختي. 25. 25، 25 راه ود السي عزيز، حنا راه 48، حنا راه. شنو دابا نقولوا لها؟ خطره اخرى وصافي، صافي دابا. السي عزيز راك عارف راه. انت اختي بنادم الا كان صغير بزاف راه مشكلة. والله يسخر، الله يسخر. اختي بسمه فيها خير، فيها خير، خيرها بغيرها ان شاء الله، خيرها بغيرها. الله يرحم الوالدين ود السي عزيز، حنا 30 عام راه صغير بزاف حتى هو، راه بغينا شي واحد يكون بالعقل ديالو. ويكون الا باغي دير وليدات راه خصك 30 عام. 30 عام. واخا.